طبعا يعني الشوط الاول واحد حيره، يعني حيره، شي يريد يقول، شي يريد يعبر عن اللي بداخله. يابا انت ما جاي تلعب بلعبه وديه، ترى لعبه افتتاحيه دوري ابطال اوروبا وبين ارضك وبين جمهورك، وانت اردا جولر يعني شنو ضربناك بعين، حسدناك، ماكو هيك حكي. شلون تخطى هيك خطا بسببك اخذ جول ريال مدريد، مو على البال ولا على الخاطر. يعني ادري انت الحارس مال مارسيلي، ادري حاطين عائلتك بالجول، حاطين عرضك بالجول، صرت سبايدر مان، اخطبوط صرت بالبرنابيو، صدق تحكي انت؟ زين انت فرانكو ماستانتانو، يعني والله ما ادري شو اقول لك، يعني شلون ضيعها هاي شلون تضيعها؟ شلون تضيعها هاي؟ الجول فارغ، يعني حرمت نفسك من اول جول لك بدوري ابطال اوروبا، وحرمت ريال مدريد من هدف التقدم. ليش؟ جاي يصير شوط اول غير مرضي ولا يرضي الجماهير، وشوط تعبان، ونتمنى بالشوط الثاني تختلف الموازين، وان شاء الله شوط يكون افضل والفوز لريال مدريد.